ولا ابن المنيوك ولا ابن الستين مشلفي. والله لنيك عرضك، والله لنيك مصليات اختك يا اخو المنيوكي. وحش الجواكر اهبط عن ديري، والله لنيك عرضك، والله لنيك شهداء اختك يا اخو المنيوكة. يلا ما غيره عند المايك بالملقب بالقيادة السبع السوري يا اخو المنيوكي، ابن الدولة الشامية، وهي البصمة تطلع من اراضي الدمشقية. تضرب كالسم الاخو المنيوكي وحدي جواكر. والله لنيك عرضك، والله لنيك محرمات لاختك يا اخو المنيوكي. اختك تشمل الشام يا ابن الجحشي، ابن المنيوكي. والله لنيك عرضك يا اخو المنيوكي. بعرف انه هالدس خسارة بخسارة على طيز امك يا اخو المنيوكي، بس والله انه اختك مالك تسب يا اخو الكلبي. تمام ولا ابن الجحشي؟ تمام ولا ابن الجحشي؟ والله لنيك عرضك، لنيك اختك اخو المنيوكي، لنيك محرمات لاختك الشرموطة ابن القحبي، لنيك سلافات اختك يا اخو المنيوكي. وحشي جواكر اهبط لعند زبي ولا ابن الجحشي. والله ان اختك صغيرة على زبي. تمام يا اخو المنيوكة. والله لنيك عرضك، لنيك مدينتك، لنيك محافظتك بير يا اخو المنيوكي، ابن الستين 13 مشلفي. والله لفطك طاق زبي على عينتك يا اخو المنيوكي. لنيك بيتك، لنيك بنايتك يا اخو الشرموطة. على طيز امك ولد ابن الجحشي. بعرف انه اختك مو مستوى زبي يا اخو المنيوكي، بعرف انه اختك مو مستوى زبي، الله يلعن امك. بس هالدس اعتبره تسلاية بتسلاية.